Coucou tout le monde, on est samedi aujourd'hui. هادي 14h دونك تغدينا. بنتي رانيا هي وصون بير مشاو داها لسون اكتيفيتي، كاينه غير انا وامير في الدار. سولتها شنو بغات الكوتي، قالت لي ماما بغيت لي دونوت وشوكولا. دونك جو في بارطاجي افيك فو لا ريسيت اجوردي. بيان سور كنصاوبهم اليوم، كنديروا منهم الكوتي وكيبقاو ليها باش تفطر بهم لا سيمين في الصباح. بغيت غير نقول لكم بالنسبه للبنات كي ابريوند باش يصاوبوا شي حاجه في لا كويزين، سي اون ريسيت تري فاسيل ا رياليزي. هانتوما غادي تشوفوا معايا les ingrédients. عندي 600 غرام de farine، 40 غرام de sucre، 100 غرام de beurre، جوج د البيضات، 11 غرام de levure sèche، عندي معلقه صغيره ديال الملحه واللي بغى العبار اكزاكتومون دونك يدير 8 غرام، ان ساشي دو فاني، وعندي 250 مليلتر ديال الحليب. بالنسبه للحليب اللي ما عندوش باش يعبر او مليلتر يدير الميزان ويعبر 250 غرام ديال الحليب. بور لو غلاساج غادي نحتاج 130 غرام دو شوكولا، غادي نحتاج لا كريم ليكيد اونتيير خديت منها 150 مليلتر. باغي هنايا اللي ما عندوش باش يعبر او مليلتر ياخذ الميزان ويعبر 150 غرام. وغادي نحتاج 20 غرام ديال لو بور. غادي نميلونجي لي زانغريديون ديالي في لو روبو. بيان سور اللي ما عندوش لو روبو يقدر يخلط كلشي بيديه. دونك غنبداو بلا فارين، غادي نزيد عليها لو بور، من بعد غناخد خميره لا لوفور سيش، الملحه. غير الملحه ديروها في الجنب، ما تلوحوهاش فوق من ما تحطوهاش فوق من لا لوفور، ديروها في الجنيب. لو سكر فانيي ايغالمون ديروه حتى هو في الجنب، ما تحطوهش فوق من لا لوفور. وغتبقى ليا مي 40 غرام دو سكر اللي ايغالمون نديرو في الجنب، ما نديروش فوق من لا لوفور. صافي. غادي نزيد مي دو زو اللي هرست اي لانغريديون الاخير اللي هو الحليب. دونك غادي نخوي 250 مليلتر كامله. وغادي نبدا نحرك. دونك كنبدا كنخلط غير بشويه، ملي كنحس بيه تميلونجا كنزيد في لا فيتاس باش يتخلط مزيان. دابا دونك جوستومون دونك كتبقاو تحركوا ولا كدلكوا فيه حتى ما كتبقاش لا بات كولونط. هانتوما فوالا. دابا غادي نحيد لا بات ديالي، شفتوا هانتوما الي فريمون با كولونط وكتبان مدلوكه مزيان. دونك غادي نحيد لا بات ديالي من هنا. غنسوبودري دابور مون بلون دو طرافاي بشويه ديال لا فارين ونحط لا بول ديالي. نحيد لا بات ديالي. دابا غادي نحاول نجمعها، ندير اون بول. دوكو دونك كنبقى نحاول نجمع وما تضحكوش عليا، راه كندير داكشي اللي كنعرف. دونك كنبقى نحاول نجمع فيها تندير اون بيل بول. دونك وغادي نديرها في لو بول ديالي ونخليها تخمر واحد 1 اور اي دمي تتبان لكم طلعات. وغادي نسوبودري كوميم لو بول ديالي بواحد شويه ديال لا فارين. دونك غادي نغطي لو بول ديالي بلو فيلم اليمونتير.
وغادي نحاول نخليها تخمر واحد 1 اليوم كاين عندنا شويه ديال البرد، دونك غادي نشعل الفور ديالي غير على 50 دوغري، غادي دغيا نطفيه غير يوصل 50 درجه وغادي نطفيه ونخشي فيه هاد لو بول ديالي باش تطلع ليا العجينه دغيا. دونك شعلت الفران يسخن، درت 50 دوغري، دابا الى مود بريشوفاج، غادي غير يسخن شويه غنطفيه ونخشي لو بول ديالي باش نخلي الخميرات العجينه تخمر. باردون لو طون اللي غادي تخمر فيه لاباط ديالي، دونك غادي نبارطاجي معاكم لو بابي سولفوريزي ديالي كيفاش كنقطعوه، اللي هو اللي غنحط فوق منه لي دونات يخمروا وكنهزهم به نقليهم باش ما كديفورماش ليا لو دونات ديالي، ما كيبقاش هاد لا فورم ديالو. غادي ندوزو للكلاصاج. الوغ لو شوكولا ديالي غادي نديرو هنايا، وغادي ندير لا كريم ليكيد ديالي تغلى شويه فوق البوطه ونزيدها على الشوكولاط باش ندوبو. دونك كما كتشوفوا ها هي لا كريم ديالي غلات دابا، غادي نزيد منها فوق لو شوكولا، غادي نزيد شويه من هذيك لا كريم ديالي على لو شوكولا ونحرك حتى يذوب مزيان. دونك ملي ذوبت الشوكولاط كله زدت عليه هذيك لا كريم اللي بقات عندي في الكاسرونه، وغادي نبقى نحرك تندخلها مزيان، كنبقى كنحرك حتى كيذوب مزيان. بيان سور لا كريم خصها تكون سخونه البنات. هانتوما دابا ملي دخلات مزيان غادي نزيد عليها لو بور اللي وريتكم قبيله، ديك 20 غرام دو بور، وندخلو مزيان فيها يذوب. فوالا كنبقاو نخلطو حتى كيولي الميلونج ديالنا هوموجين وكيولي يبان ليس الا شفتو معايا. دونك دابا ها هو جاري، غادي نخليه انايا دو كوتي، ملي غادي يبرد غادي تشوفوا غادي يتقال شي شويه. دونك هذا هو الشوكولا اللي غندير به الكلاصاج. دونك كما كتشوفوا دابا خرجت لاباط ديالي اللي خليتها تخمر، هانتوما هي طلعت مزيان كيف ما قلت لكم با بلوس دو ساعه ونص. غادي دابا نحيدها من لو بول وغادي نبدا نطلق فيها فوق لو بلون طرافاي ديالي. انا درت لا فارين ديالي، غادي نهز لا بول ديالي، يا بسم الله، نحاول ما نديكازيهاش بزاف. فوالا كما كتشوفوا صافي، وكندير شويه د لا فارين من الفوق ونبدا نطلق فيها بالمدلك. صافي دابا انا غادي نبدا، هانتوما ما كنرقوهاش بزاف، غادي نبدا نقطع في لي دونات ديالي. الوغ انا ما عنديش انا بورت بياس، كنستعمل غير هذا الكاس. هانتوما هذه هي التقاده اللي كندير انا في لي دونات، دونك كاس كبير وكنبدا نقطع. صافي كنكمل بهذا الشكل حتى كنقطع كاع لي دونات ديالي. دابا انا قطعت كاع لي دونات ديالي، غادي نثقبهم من الوسط. دونك كندير بلي موين دو بور. الوغ انا عندي هاد لونطونوار اللي فمو واسع شي شويه، دونك هو اللي غيكيجيني باش كنقطع به الوسط. فوالا ها هي تحيدات، اي لا ميم شوز كنبقى نحيد كاع الوسط ديال كاع لي دونات ديالي حتى كنكمل. دونك هنا حيدتهم كاملين، دابا غادي نبدا نهزهم نحيدهم. بيان سور هاد البنات هاد العجينه اللي كنحيد فيها دابا، هاد لي بتيت بول والعجينه اللي شاطت حتى هما غادي ندير بهم دي دونات، ما غاديش ندير غادي نكاسبيو حتى حاجه. دونك هنا جبت لي وريقات اللي قطعنا قبيله ديال البارتي دو كويسون. غادي نبدا كنحط الورقه ديالي، كنهز لو دونات ديالي شويه وكنحاول نحطو بلا ما نديفورميه.
ونبقى ندير بحال هكا حتى نكمل لاطه ديالي كامله. دونك الاولين درتهم في اللاطه. دابا هاد العجينه اللي بقات ليا غادي نحاول نجمعها غير بلا ما نخدمها بزاف، ونحاول نخرج منها دوطخ دو. فوالا دونك هذيك العجينه اللي درت خرجت ليا 17 دونات. انا غادي دابا نديرهم يخمروا، ومن بعد غادي نبدا نقلي فيهم. صافي انا قلبت لي دونات ديالي هما خمروا، شوفهم هما طلعوا. دابا غادي نبدا نقلي فيهم. دونك كنتسنى على الماء الزيت يسخن ونبدا نقلي. دونك الزيت ديالي كيسخن. بغيت غير نقول لكم واحد الحاجه، بالنسبه اللي ما بغاش يقليهم يقدر يديرهم في الفوخ يطيبوا كيجيو زوينين. انا جو بريفير المقليين كيجيو بنان باش نكون صريحه. دونك هنا انا بديت كنطيب فيهم. دابا ديجا قلبتهم على الجهه الاخرى، حداو في الطياب راه كيطيبوا دغيا. دونك لي دونات ديالي ها هما كملوا، عرفتي كيجيو خفاف و فريمون بحال البونج. دونك دابا انا غادي ندوز للكلاصاج. دابا غادي ندوزو للكلاصاج. كيف ما قلت لكم قبيله كان لو ليكيد، كان لو ميلونج ديالي ليكيد. دابا ها هو عقد شي شويه. دونك كنبدا غير كنهز لو دونات ديالي، كندير ليه بحال هكا. ماما وكنهزو على هذا الشكل هذا. دونك كيف ما كتشوفوا هنا كملت الكلاصاج ديالي. دونك كلهم درت ليهم لا ميم شوز. فوالا دونك دابا غادي ندوزو لا ديغوستاسيون. بيان سور هادشي كامل ما غاديش ناكلو، غادي نديرو شويه ديال الكيكو. غادي نذوق صاحبة رانيا اللي حيت رانيا دابا دخلت من لاكتيفيتي، غادي نعطيها واحد شويه ديها لصاحبتها اللي ساكنه حدانا. غادي نقطع غير باش نوريكم كيفاش كيجيو من الداخل. كيجيو محلولين وكيجيو خفاف فريمون زوينين وكيعجبوا الوليدات الصغار. بغيت غير نقول لكم جو الغابيل اللي ما بغاش يقليهم كيديرهم في الفور باش كيجيو ناشفين. انا جو بريفير نقليهم، راه كيجيو ناشفين واخا مقليين غير كيكونوا بنان. فوالا جو فولي بارطاج افيك فو سيت ريسيت. جيسبر تكون عجباتكم وغادي ديروها ان شاء الله. هنا كيسالي الفيديو ديالنا، ونقول لكم ا اون بروشين فيديو.